صراحة بيني وبينكم البنات مليت الحريره ومبغيتش نديرها، انا عاد عزيز عليا الحريره وبزاف، ولكن هاد المرة مليتها ما عرفتش علاش. المهم كما شفتوا هنايا غادي نشارك معكم واحد الشوربة بالشوفان او الحسوه بالشوفان، صراحة كتجي زوينة وصحية في نفس الوقت. هنا كما شفتوا جبت هاد المرميطه هذه اولا الطنجره، درت فيها واحد البصله محكوكه، مطيشه محكوكه، وزروديه محكوكه، شوية ديال زيت الزيتون، شوية ديال زيت الرومية، شوية ديال الحلبة، واحد المعلقة ديال طوماطيش مركزه، ودرت واحد فصوص ديال الثومه هكا صاينين. وهنا غادي ندير العطريه، كلشي المهم كل حاجة بها شوية شوية، ما غاديش ندير غير الكمون وصافي. المهم هنا راني ما صورتش الملحة والابزار، المهم كلشي العطريه غادي نديرها، ولكم اختيار، بغيتو ديروا الحلبة ديروا، ما بغيتوش ديروا اختيار يبقى لكم نتوما. اما هي كتجي صحية صراحة، كتجي زوينة، جربوها بهذه الطريقة وردوا عليا. هنا كما شفتوا غادي نبقى نقليها هكا واحد شوية، غير واحد شوية نشحرها، ما غاديش نقليها بزاف. وهنا غادي نزيد الربيع، قزبر ومعدنوس. كندير المونتاج والشتا تبارك الله كطيح اليوم، فرحانين بهاد الشتا الحمد لله يا ربي. صافي هنا كما شفتوا غادي نروي وغادي نخليها غير واحد شوية بلا ما غلات، وغادي ندير الشوفان. تقدروا في هذه المرحلة هذه ديروا التشيشه اولا الشوربة، المهم انايا بغيت ندير الشوفان صراحة زوين بزاف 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 البنات، جربوه وردوا عليا. هنا خليتها المرميطه طيب على خاطرها. هنا غادي نجيب واحد المقيله وغادي ندير فيها واحد شوية ديال الزيت. انا هنا كان عندي واحد شوية ديال الكفتة وشوية ديال الكبده، المهم شوية شوية من الحاجة، قلت علاش لا نديرهم كاملين. ومهم هاد التخربيقه جبتها من راسي، ولكن صراحة طلعت واعرة البنات، غزاله غفنه. غير ديروا هاد الوصفة وما غاديش تندموا عليها. المهم نتوما واخا كان عندكم بزاف ديال الكفتة وبزاف ديال الكبده خلطوهم بزوج، ديروا شوية شوية وخلطوهم بجوج. كما شفتوا هنايا هنا كنحاول نحل هذيك الكفتة حيت كانت عندي في المجمد. صافي انا غادي نبقى نشحرها بشوية بشوية حتى تذوب كاملة. بعد ما تشحرت واحد شوية ما بين الكبده والكبده غير ديال la dinde البنات، الكبده والكفته. هنا غادي نزيد عليها كما شفتوا الحرور كان عندي الاحمر والصفر، وزدت عليها واحد شوية ديال الطوماطيش مقطعه رقيقه والقزبر ومعدنوس. نتوما غادي ندير غير بودره. هنا درت شوية ديال الزعفران. بالنسبة للعطريه البنات الاختيار يبقى لكم نتوما، انا غادي ندير العطريه كل حاجة منها شوية شوية، شوية ديال الملحة، الابزار، سكينجبير، الخرقوم، حتى الكمون كيتواتى بزاف مع الكبده. المهم هنا كما شفتوا غادي ندير العطريه كاملة ونبقى نشحر فيها. صراحة كيعجبني نشارك معكم الوصفات اللي ساهلين بزاف. الناس كيقولوا لي حنان شاركي معنا الوصفات اللي كتكون ساهله، ما كيبغوش يوقفوا على البوطاجي بزاف، حيت في رمضان ما كنطيبوش غير واحد الحاجة. اكيد غادي نديروا الحريره، غسل الماعن، تعمري اتاي، بزاف ديال الحوايج اللي غادي ديريهم. داكشي علاش الناس كتبغي شي حاجة ساهله ماهله. وها انت اختي جبتك هذه راه اسهل ما يكون، عندك تعكزي عليها. صافي هنا في هذه المرحلة يمكن لكم ديروا المطيشه ديال الحك اولا تحكوا مطيشه بصح طيبوها وتحكوها، عفوا طيبوها وطحنوها وتزيدوها هنايا الا بغيتوها تجي لكم la sauce خاثره. انا هنايا درت واحد المعلقة ديال المطيشه ديال الحك، درت غير واحد المعلقة صغيرة وزدت عليها واحد المعلقة ديال الماء باش عطيني la sauce فاش غادي يطيب البيض. صافي هنا بعد ما طابت مزيان هنا غادي نزيد عليها واحد 3 البيضات، نتوما يمكن لكم ديروا اللي بغيتو. في هذه المرحلة ضروري نقصوا البوطه مزيان، نقص البوطه على حقها وطريقها مزيان مزيان باش ما تحرقناش من التحت والفوق تبقى خضراء. صافي هنا غادي نغطي عليها ونقص البوطه كما قلت لكم ونخليوها طيب. هنا بعد ما غلات المرميطه ديالي، هنا جبت الشوفان، هاكم تشوفوا شحال غليظة، انا جبت الماركة الغليظة ماشي الرقيقة، وهو راه صحي بزاف بزاف بزاف. صافي هنا غادي ندير زلافه ديال الشوفان كتهز معاكم 2 يطرو ونص ديال الماء، 2 يطرو ونص ديال الماء ومع زلافه ديال الشوفان. بغيتو ديروا عينكم ميزانكم، ديروا عينكم ميزانكم، راه تجي هي هذيك ما حد الشوفان كيطيب. وديروا واحد المقراج قدامكم فيه الماء طايب، الا شفتوا نقص الماء زيدوا فيه. صافي هنا كما شفتوا غادي نبقى نحرك هكا باش ما يلتصقش. صافي غادي نغطي عليه ونخليه يطيب. هنا درت واحد شوية ديال الزعتر، هنا حتى سخن غادي نديرو مع الشوفان، حتى هو كيجي زوين بالخصوص في هاد البرده البنات صراحة، مع الحلبة والزعتر والثومه، هادو هما الحوايج ديال البرد. صافي هنا غادي واحد شوية وغادي نطفي عليه، ما بقالوش بزاف ديال الطياب حيت هو ما كيهزش بزاف الطياب البنات، ماشي بحال التشيشه. صافي هنا فاش قرب الطيب غادي نزيد عليها هاد شوية ديال القزبر ومعدنوس. وصافي هنايا راه غادي نطفي عليها البنات. صافي هنا راه طابت، هنا راه قرب المغرب يودن حتى لهاد الوقيته هادي. عاد تفكرت البيلا ليلة النص البنات بيلا راه ليلة النص وانا كنت نسيتها، وكان مشى الحال. المهم حتى جاو من الشفع شحال جلسنا، عاد ولادي بغاو الطعام، قلت لهم كون قلتو هادي بكري، ولكن واخا هكاك مشيت جبت واحد ربعه ديال الطعام ودرت لهم الطعام. نعم سيدي نتيا دغيا 5 minutes درت لهم الطعام بالخضره ديالو بالدجاج. المهم ما كنتش كاع ناوية عليه، ديبانيت شوية منا ومنا صافي، ودرت لهم الطعام وكلاو بصحتهم وراحتهم. والله الا كنت نسيت كنت مفكرة كون درت معايا الطعام كاع بكري، ولكن ماشي مشكل. وصافي هنايا هادي هي لومليطه ديالي بعد ما طابت، صراحة كتجي زوينة وجات لذيذة البنات، غير جربوها راه كتجي واعرة لا بالنسبة للفطور ولا بالنسبة للسحور. نقرب لكم تشوفوا كيفاش جات. غير ديروها في المقله اللي ما تكونش تلصق، ولا كانت عندكم مقلة تلصق ديروا فيها داك الورق الطبخ وخدموا على خاطركم باش ما تلصق لكمش. وهذا هو الشوفان بعد ما طاب ووجدتو هكا في الزليفات. هنايا غادي ندير عليه واحد شوية ديال زيت العود والزعتر اللي بغا يدير، صافي نحطو هكا بالصحة والراحة. غير جربوا هاد الطريقة البنات راها زوينة بزاف بزاف. الا مليتو الحريره ديروا الشوفان صحي وبنين في نفس الوقت. وهنايا مع الصباح البنات بغيت نشارك معكم هاد اللحظة هذه. المهم فاش نضت في الصباح بكري غسلت الماعن ديال السحور، المهم ردت الحريره كطيب، وحتى المرقه حتى هي اللحم شوية كيشد الطياب، داكشي علاش هو ردته بكري حيت عندي الشغل على برا غادي نخرج. قلت فاش نجي بعدا الحريره تكون موجودة واللحم يكون طايب، ندير ليه غير الجلبانه والزروديه وصافي. صافي شوفوا هذه هي المرحلة اللي زوينة كتخليها الكوزينة نقيقيه والريحه ديال جافيل ما كانش بحالها. صافي انا نقول لكم السلام عليكم وتبقاو على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.